نتعدوا للكيسيون اللي من بعد. باهي خرجنا هنا لو بوان كريتيك دو ال. واضح؟ تويكا دوني لا ماتريس اسيان بوردي دو ال. دونك الماتريس اسيان بتاعنا دونك لازم نديريفي بارسيال سكوند هاك ولا هذا هو. دونك عندنا دي ال سور دي اكس. دونك اخذروا لي في الديريفي بارسيال بريمي. دونك خاطر عندي 3 فاريابل خرجوا لي 3 ديريفي. دونك في السكوند باش يخرجوا لي 9. كل ديريفي باش يخرج لي 3. كل ديريفي بارسيال بريمي باش يخرج لي 3. مثلا دي ال بار دو اكس كي باش نديريفيه ديريفي سكوند نتاعي باش يخرج لي 3. دونك مره باش نديريفيه بالاكس ومره بالايكغيك ومره باللامدا. واضح؟ كيف عندي دي ال سير دي ايكغيك وعندي دي ال سير دي لامدا. دونك كل واحد فيهم باش نديريفيه 3 مرات. مرة بالاكس مرة بالايكغيك ومرة بالزد. مرة بالاكس ومرة بالايكغيك سامحوني مرة باللامدا. مرة بالاكس ومرة بالايكغيك ومرة باللامدا. دويكا نجو نديريفو. باهي دونك قبل كل شيء نطلع الفوق نشوف الديريفي. سامحوني لحظة. شوف الديريفي كيعاد. بنرجعو هذا الديريفي دي ال بارابور ا اكس. واضح اللي هو خليني بالله نكتبه في ورقة. دونك سي بون عندي. نعاودو نرجعو كنا. بالنسبة ليا يا جماعة هذا دي ال سور دي اكس لقيناه اكس ايكغيك لامدا لقيناه. دونك 3 اكس كاري موان 2 اكس موان 4 ايكغيك بلس لامدا. باهي دونك باش نجو لهنا نديريفو. كي نديريفي بارابور اكس باش يخرج لي عندي 6 اكس كاري 6 اكس سامحوني وهنا موان 2 6 اكس موان 2. واضح؟ ب وهذا الكل باش يعطيني 0 خاطر نديريفي بارابور اكس. به نفس الديريفي توك باش نديريفيه بارابور ا ايكغيك. واضح؟ اذا كان باش نديريفي بارابور ايكغيك هذا الكل باش يمشي 0 باش نلقى موان 4. باش نديريفي توك بارابور لامدا الكل باش يمشي 0 ما عدا هنا كي نديريفي لامدا تطلع لي 1. سهل ماهوش صعيب. دونك نجي نحط الديريفي دو ال سير دي ايكغيك تويك شدو نديريفو. دونك اللي هو موان 4 اكس بلس 4 ايكغيك موان لامدا. واضح؟ باهي باش نديريفيه مرة بالاكس مرة الاولى بالاكس. دونك باش يجيني موان 4. واضح ولا خاطر هذا الكل باش يمشي لي 0 كونستانت. بعد باش نديريفي بارابور ايكغيك باش يجيني 4 خاطر هذه صفر وهذه صفر. ومن بعد باش نديريفي بارابور لامدا باش تجيني موان 1. سهل ماهوش صعيب. دونك نتعدى للديريفي دو ال سير دي لامدا اللي نحنا خرجناه اكس موان زيكريك موان 1. باهي باش نديريفي بارابور اكس باش تخرج لي 1. باش نديريفي بارابور ايكغيك باش تخرج لي موان 1. وكي نديريفي بارابور لامدا باش يجيني هوني كي نديريفي بارابور لامدا باش يجيني 0. يعد باش يجيني 0. باهي تو باش نجو نرسمو نحطو ماتريس اسيان نتاعنا. بالله يقمروا معايا الماتريس اسيان باش ما تغلطوليش فيه. عندنا هذايا لسيان باش نخدم توا لسيان دو اف اون اكس ايكغيك ال سامحوني لسيان دو ال اون اكس ايكغيك لامدا ايكال
هذا لسيان نتاعنا. به دونك شعندنا هنا المرفت قلت لكم عندنا اكس وعندنا ايكغيك وعندنا لامدا اللي حكينا فيها، وهناخذ هنا اكس وهنا ايكغيك وهنا لامدا. واضح؟ شوفوا كيفاش تبلاسو فاسيلمون من غير ما تغلطوا. دونك هنا باش نديريفي بالاكس ومن بعد بالاكس. دونك بالنسبه ليا دي ال سور دي اكس باش تجيني لهنا سوس اكس وموان دو. من بعد كيفاه؟ من بعد باش نديريفي دو اكس باش نديريفي بارابور ايكغيك اللي هي الثانيه هذه. دونك عندي موان 4. ركزوا معايا من بعد كيف دونك داك باش نتعدل الثانيه ديريفي دو ال سور دو ايكغيك ديريفيناه المره الاولى بالاكس اللي خرج لنا موان 4، الثانيه 4 والاخرى موان زا. عندي موان زا 0. واضح ولا؟ هذا اللي هو هنا عندنا دي ال سور دو اكس كاري كاري، والثانيه اللي هي دي ال سور دو اكس ديريفيناها بارابور ايكغيك، والثالثة هي دي ال سور دي لامدا ديريفيناها بارابور اكس. واضح وإلا لا؟ دونك هذه السيان الاخرين كيف نفس الميثود. دونك هذه السيان نتاعنا باهي. دونك تويكا باش نمشوا لاخر كيستيون. اخر كيستيون باش نشوفوا on déduire les extrémums de f sous la contrainte gx y. دونك تويكا باش نمشوا نخدموا. دونك باش نخرجوا لسيان نتاعنا بالدو بوين كريتيك اللي خرجناهم. دونك عندي الاسيان الاول باش نسميه h1 اللي هو ولا ha اللي هو لسيان دو اف وين في البوين نتاعنا اللي خرجنا اول بوين كريتيك يا جماعه. اول بوين كريتيك اللي هي الآ خرجناها سي 0 موان 1 موان 4. دونك لسيان نتاعنا هنا باش يخرج لنا. دونك اذا كان ناخذ اكس 0 دونك تجيني موان 2 موان 4 و 1 موان 4 الفوقانية شنية موان 4. دونك موان 4 موان 0. باهي دونك باش نحسب تويكا ديتيرمينون نتاعي. باش نجي نحسب الديتيرمينون دو h1. دونك ديتيرمينون دو h1 تايعات شي غشيش. باهي ديتيرمينون دو h1 بلا يركزوا معايا ديما في الديتيرمينون تاعنا نشوف انا اللينيا ولا الكولون اللي فيها 0. دونك بالنسبه لي هذه فيها 0 باش نبدا نخدم من هنا. واللي ما يعرفش يخدم بالميثود العاديه يخدم اللي هو كما نقولوا على 3 مرات جوست خاطر عندي هنا 0 باش نربح نخدم على مرتين. دونك باش نخدم على الكولون هذا. دونك بالنسبه لي هذه باش تجيني عندي موان 1 على بويسونس. دونك قداش عندي من لينيا وقداش عندي من كولون لهنا. سامحوني لحظه قداش من لينيا وقداش من كولون. دونك لي بوين هذه البوزيسيون نتاعها اللينيا سامحوني الكولون 3 واللينيا 2 اللي هي اي بلس جي. دونك على بويسونس 5 فوا الموان نتاعي اللي هي هيك فوا. دونك باش نجي نشطب هكا ونشطب هكا. دونك باش تبقى لي هذا موان 2 موان 4 موان 1 بلس. دونك نجي من بعدها اللي هي 1 عندي ال 1 فوا هنا الان البوزيسيون تاعها شنو موان 1 لا بويسونس. دونك البوزيسيون عندنا في الكولون 3 او في اللينيا 1 دونك سي 4 على بويسونس 4 فوا. دونك نشطب على اللينيا هذه الكولون هذا اللي هي موان 4 موان 1. دونك تايكا نجي نكلكل. دونك عندي موان 1 على بويسونس 5 سي موان 1 نزيدها تضربها في الموان 1 باش تجيك 1. دونك هناش باش يبقى لي موان 2 فوا موان 1 اللي هي 2 موان
2 moins 4 fois 1 اللي هي عندك قلنا نحنا عنا 2 moins ça fait plus 4 donc 6 واضح plus عنا هنا moins à la puissance 4 1 fois شنو fois moins 4 fois moins اللي هي 4 moins 4 اللي هي ça fait 0 donc égal à 6 donc strictement positif. إذا كان strictement positif donc le point تاعنا هيك تسمى point تاع الماكسيموم implique le point اش خذيناها هنا 0 moins 1 moins 4 le point A هذي est un maximum local de F. سامحوني نحو الكاتر لهنا جست 0 moins 1 باهي باش نتعدو للثانية كيف باش نخرجو الاسيان متاعنا اللي هو تقريبا باش يخرج لي هكا الاسيان H2 نسموه ولا HB le point B هكا ولا سميناها دونك هو الاسيان دو اف اون بوين دونك الاكس 2 اللي خرجت لنا 1 ولا باهي دونك شعنا احنا عنا 6 اكس موان 2 دونك باش نعوض ب2 دونك باش تجينا 12 موان 2 سي 10 دونك باش تجينا هنا 10 وبقية لي بوانات يبقاو كيف من هما ميتبدل حتى شي جيست البوان الاولى 1 موان 0 دونك باش نجي نحسب طريقة ديتيرمينون نتاعي دونك الديتيرمينون دو H2 إيجال كيف اللحظة هنا عندي صفر دونك باش نخدم بهذي وبهذي دونك عندي موان 1 فوا موان 1 اللي هي هذي وهنا موان 1 لا بويسونس كالعادة قلنا 5 فوا دونك نشطب هذي باش تبقى لي 10 موان 4 1 موان 1 بلس موان 1 لا بويسونس دونك ثانية فوا 1 موان 1 هنا لا بويسونس 4 موان 1 لا بويسونس 4 شي يبقى لي نشطب على هذي ونشطب على هذي دونك باش تبقى لي موان 4 1 موان 1 موان 1 دونك إيجال موان 1 لا بويسونس 5 فوا موان 1 دونك بلس 1 باش تجيك 10 موان 1 سي موان 10 موان 4 دونك بلس 4 بلس هذه باش تعطيني صفر دونك 4 موان 4 صافي 0 دونك في الاخر ايكال موان 6 سي نيجاتيف دونك لهنا اش عندنا لي بوين اللي هي 2 1 اي مينيموم لوكال دو اف وهكا نكونوا كملنا الاكزرسيس الثاني في الدوفوار كونترول كونتيني هكا دوفوار كونترول كونتيني 2018 2019 ان شاء الله نخدم لكم الاكزرسيس الثاني في الفيديو الجاي. السلام عليكم.